Hello everybody, how are you guys? Miss you guys, love you guys. This day I want to speak with you about my hair because you know what happened with my hair. It's comment on dit محروق? Il s'est brûlé. Hein? Comment on dit mes cheveux ils sont brûlés? My hair is مشوط. Is تشياط. My hair is مشوط, is دق دق, is بقبق, is چق چق, is نقنق. Yes, my hair, my beautiful hair. I don't know what happened, but the life it's like this. I am Sarah because voilà, because ah yeah. Because my hair is damaged and I have بزافيشن les fourches. Yeah, I know it's not very good, it's not beautiful, it's thank you very much. كليمونتاين كليمونتاين النكاين فرماين. ريبيكا حابة راجلك يخدم في sécurité. لا لا، راجلي خدام لاباس عليه، ما بقيتش كاع نشوفو حتى وليت نتوحشو وهو يتوحشني يا حبيبتي. نخدم عليها حبي، خلوني نقطع روحي ويلي ويلي نفورني على رجال مليار في الساعة. بوغوسا ميمي. مناكش شابين c'est vrai. Eh ben mais je vais lui faire de la belle pub. تشوفي شحال زوينين، شوفوا هذو اسنو والله الا حتى نوريهم لكم، والله نتقاسم معاكم يا روح. انا هادو اللي طيروني وحمقوني وعجبوني، سمحوا لي، اللي عجبوني بزاف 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 هادو. Quoi شوفوا هادو، هادو اويلي ويحمقوا هادو. لبستهم انا حبشي، لبستهم 21 اكتوبر. هادو شوف كي دايرين يهبلوا. Cute cut your hair and change the color. I cannot sweetie because I like my color. You know what? A black hair c'est pour les queens. شوفوا oh my god. نجمة قطبية ضوايا طلت عليا. Voilà. اتفرطيس اكلني. Non non non، راني ناكل في les produits والله. راني مع تاع Big Hair تاع ميريام كا، Big Hair تاع ميريام كا اني ناكل فيه وما نكذبش عليكم. Au lieu de prendre deux ناخذ وحده منا وحده منا، وناخذ في هذا ف la biotine، biotine. Voilà هذا اليوم اللي وصلني، واليوم راجلي تسكن يا اختي تخطف، راه يضحك وحده وحده وليد ورديه. T'as quoi? Tu fais Non, c'est pas de l'or. Ma chérie, وصلنا لواحد الوقت maintenant. هلا سهام، خلاص الذهب مليح في العراسيتو، ولكن في الحياة اليومية ملاح les fantaisies. كي تعرفي ma chérie la classe, soit tu l'as soit tu l'as pas. استنى اويلي، اليوم كنت لابسه هادي اللي سقسيتوني عليها في les stories هادي. والله غير وليت عندي les accessoires حتى ما لقيتش وين نحطهم، تبارك الرحمن. La vérité هم رجلينا راجلي الطي الطي الطي. سكنت مارافال وعينيها كبار، وهي سكنت في مارافال وعينيها كبار، وانا مالي واش دخلني؟ From me and my boyfriend we love you too much. Hello sweetie، وش بيكم يا الماريكانيين؟ وقيلا انا لاس فيغاس. Faut mettre ça, hein, mais faut pas mettre ça, c'est démodé, Rebecca. قولي والله دركا لي la mode تاع الحوايج هذو تاع les fantaisies. روحي وري لي انت une seule influenceuse معبيه بالذهب. كاينه غير وحده اللي ضل معبيه بالذهب، شيراز العنابيه، هذيك la seule influenceuse اللي تلبس 4 كيلو ديال الذهب. الله يعطيها والله يزيدها، وهي شابه على فكرة و poupée ونحبها un milliard. Mais بصح كاع les influenceuses, elles mettent des fantaisies, ma chérie. Je suis désolée, I am sorry. واش راكي ريبيكا؟ يا ماشي ذهب ما لقيناهش، علاه ما نقدروش نشريو ذهب؟ باش تحسبينا متزوجين رجالنا محنيين ولا مكسرين ولا ظهرهم معوج؟ اللي نحبها يجيبها لي. جاب لي مسايس، انت في حياتك ما تحلميش بهم. نضربك بمسياس تعرفي نطير لك عينك. هاهم غير هنا، عندي منهم ربعة وكل واحد شحال يوزن. Mais نلبسها مرة مرة، je sais pas. لازم قالك البس ما يعجب، كل ما يعجبك والبس ما يعجب الناس. OK حبيبتي، alors انايا ندير كيما يديروا كاع الناس، مانيش حابة ديك تاع خالف تعرف. ده انا معروفة يا اختي، مش محتاجه لها. العين التي ترى كل شيء، ريبيكا الماسونيه، اللطف يا ربي. Coucou, salut. ال confinement، كاينه confinement يا اختي، ولكن انا مانيش حاسه به اطلاقا. ريبيكا ضربني راجلي. ما نهدرش، عينيك يخلعوا، ما تتفرجينيش باش ما تتخلعيش. ميرسي. هادو ولا هادو؟ شوفوا تفرطيس، شوف والله انا ما كاش عبد كلا طريحه في شعره قدي انا كليت الطريحه تاع كلاب. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما نتمناهاش لعدوتي. لا لا انا البارح اصلا، انا البارح هدرت على نسا اللي يضربوهم رجالهم. Voilà، انا ما نهدرش في نفس الموضوع يوميا، OK؟ مانيش قاضي التحقيق، انا غير ريبيكا. ريبيكا ضربني راجلي، واش حندير له؟ حنصوتو، حنعيط له البوليس. عطي moi je vous ai donné mon avis على هذا الحاجه، على الراجل يضرب المراة. Après نتوما كل واحد عقلك في راسك تعرف خلاصك. اليوتيوب دايرة له المواضيع يا بعد قلبي، روحي لليوتيوب ودرك تشوفي. تبع la chaîne بالضحك حبيبتي. طاب جنانك c'est bon غير اويلي خويا زينو ولا وليدي ولا ما على باليش وليدي نتايا، ماشي غير طاب ولا مالح. روحي للطبيب، ما تضليش تشربي في الدواوات هكا وصاي. واش راح يدير لي الطبيب؟ يقول لي اعطيني 200 اورو هاكي الشامبون روحي شري من عند ال pharmacien. وعلى بالي واش هو الشامبوان، وعلى بالي واش راح يعطيني الطبيب. من الاخر راح يعطيك البيوتين، راح يعطيك des compléments alimentaires، راح يعطي لك un shampoing sans parabène، sans هذاك sans هذاك، sans voilà، sans silicone، sans je sais pas quoi. المراة مالها ما عندها والدين. يا اختي فاطمة مازي راكي تسمعي يا الحبيبة؟ ضربتني مرتي، غزات لك الله ينعل المرأة اللي ما تضرب راجلها. ملا onde positive، راسك كبير، كون تشوف زكي قداش كبير. كلك راسك كبير، وانت شفت حاجة يا خويا وتشوف وين راني حاطه يدي وشحال كبار. الله يكبر، الله يكبر عديارك عليك. Dédicace الشاوي، على ندير لك dédicace؟ كي تشوف فيها خدامه في كباري. انا اللي يبغي يقعرني يقول لي ديري لي dédicace، تجيني على ال bloc ثم نبلوكي. معروف الراجل يصلع في الأربعين. حبيبتي انا راجل وبديت نتصلع. اها انا راجل، ها طلعي معايا في ال live وري كمارتك ولي كمارتي، نشوفوا شكون اللي راجل انا ولا انتي. وري رجليك نوري رجليا. نشوفوا شكون اللي راجله بنت الكلب، ولا مخبيه البشاعه تاعك مور écran، قاعدة تسبسبي في الناس، ولا ما عندكش حياة، ولا ما عندكش راجل، ولا ما عندكش فلوس حتى باش تروحي تشري باندا لزكك. وسيري تقودي، مستواي ليس من مستواك. ديري جونسون شامبو، ولا غد كنت نغسل بجونسون للاطفال هذاك. Non، كنت نغسل ميكسا بيبي حقا. اتحداك يا اختي، اطلعي انت ونطلع انا، دوك نروح نغسل وجهي عاد ونطلع وطلعي ونشوفوا شكون اللي زوينه، انا ولا انتي. قالك غير انا وانتي، وشكون اللي خرج بنتي. ما ندير، ما تسوقيش للقاع الحكومة العز. La marque de tes lentilles، ها ويلي الفقصه لا جونسون درك. لا لا، شوفي حبيبتي، انا رايحة نضربو بولا zéro، ما نكذبش عليك، راح ندير الرق، نضربو الرا، نشري هذوك les perruques هذوك، الله الله، les perruques هذوك الواعرين، نطلع لتركيا نزرع كاع راسي ونهني راسي، ينحوا لي الشعر هنا ويحطوها هنا وينوض في عقله. من عام يولي عندي coupe carrée، عامين يوصل لي لهنا، 3 سنين يولي كيما كان بلا تكسر الراس. نرفد روحي نروح لتركيا. ديري من القرنفل ويلي زيت الزيتون، انا ما نحملش حبيبتي، انا لا احب هذيك الزيوت، وانا اوه لا اريد، لا يمكنني، لا استطيع. اني دايرة السيروم تاع زيت اركان جايني من البرازيل، عطاته لي صاحبتي. هذا راه قال لك من اقوى les sérums اللي كاينين، يجوا من البرازيل ومخدوم بزيت اركان، comme oleo de argan du Marocco. Voilà، مخدوم بزيت اركان ديال المغرب، زيت اركان جزائري. جاتني البكيه، زيت اركان جزائري. سكتي لا يسمعوك. هم بداو القفطان جزائري مغربي، دوكا ولينا في زيت اركان. Je préfère me taire والله، parce que c'est المستوى المنحط بزاف. ايه، par rapport اللي قبل تحسن اكيد، parce que راني ناخذ في les compléments ma chérie، حتى انا مانيش مخليه روحي، ودركا بدلت كاع الشامبوا. نعم زي شوفوا، تحيا الجزائر و vive l'Algérie حتى نهار نموت، ولكن زيت اركان c'est marocain، زيت اركان مغربي. لا لا، الا هذه القفطان لا علينا نتقاتلوا عليه، احنا عندنا القفطان تاعنا وما عندهم القفطان تاعهم، ولكن زيت اركان مغربي، ما نكذبوش على رواحنا. شغل واحد يقول لي الجبة قبايل مغربيه، لا جزائري. كل واحد نقول لكم حاجه، بالمغرب بالجزائر روحوا تقودوا في جوج. شو رايكم؟ حويتوا لي راسي، نكتوا لي مخي، بعبصتوه لي حتى وصلتوا للبصله السيسائيه. الذل زنزله في جوج. ويلي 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 ويلي، قلبي قلبي حكموا الخباط. والله اختي توانسة ما يديروش كيما هكا، توانسة غير واه اعزيزتي نحبك برشا. كمل الشعر هو فيطو حبيبتي وموجود في فرنسا فيطو. بعد بعثي لي كلش فاطمة حبيبتي. التوانسة غير واه عزيزتي نحبك برشا، راني نتفرج الفيديو تاعك ونتفرج في les pubs باش تخلصي عليهم عزيزتي. حنا المغاربة هذا المغربيات يبداو ومالك يا اختي، اما يبداو ياكلوك. الجزائريات ب les bottes يدخلوا direct الراق. نقول لكم حاجه، والله غير المغرب والجزائر نفس العقليه، نفس، يموتوا على المشاكل في زوج. راني جزائرية في زوج، زريعه واحده. اقسم لكم بالله يا المغرب والجزائر غير زريعه واحده. دوكا même تروحي تسبي وحده تونسية تقول لك الله يهديك اختي، انا ما عنديش الوقت، انا fine وانا classe، ما نردش على الانتقاد. المغربية تقول لك ما نردش على الانتقاد، تقول لك اجي لهنا يا ولد القحبه عليك نحوس، اجي هنا ديروا شطاق شطاق فان فان. الجزائرية تحطوا داخل مهرس وتبدا طق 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 طق. لا اله الا الله محمد رسول الله. يا جوج وما جوج احنا. روحي جربي سبي تونسيه، تونسية تعطيك زوج كلمات classe تبردها لك ثم. انا نهضر مع وحده كيما انت انبحي للصباح تقول لك انا نقول لك زوج كلمات، الكلب ينبح للصباح. بوسي الواوا توانسة، بوسي الواوا، ليك الواوا، خلي الواوا يصح. classe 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 وفينو. الجزائريات والمغربية تبارك الرحمن. oui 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 oui، تلقيهم و surtout كي نبغيو نوليو عاقلات. ماشي زعما هكا تهضري مع حبيبتك، هاكي تهضري. صحاباتي الجزائريات والمغربيات déjà غير نوصل برك واش راكي عمري، تقولي نيك امك توحشتك. خلايا قولي لي حبي توحشتك. لا لا تدخل عليك داك نيك امك يا وجه البوط واش راكي. المروكيه المغربية، حنا نقول المروكيه ما لازمش تزعفوا، ماهيش اهانه. المغربية عاد داخله ويتك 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 على القحيبه ديالي وكي زوينة، ثم تردك قحيبه. الجزائري يا وجه البوط، ولا غير كان عندي صاحبتي تعيط لي يا وجه القوداس، حتى وجهي تناك ولا كي القوداس. نيري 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 ويتك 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 ويتك. اما التوانسة لا، كي يسبوا تقول لك يعطيك عصبه، يعني حاجة مليحة هي، والله ما هي اهانه. الله يعطيك عصبه، كاينه كي العصب اختي، الله يعطيك دوده. هاي دوده، انا اصلا مدوده بلا ما يزيد لي الدود لا نخمار. الدلع الجزائري يا joyeux premier. مازال ما دخلناش اول نوفمبر، مازالوا زوج دقايق. انا اول وحده راح ندير فيديو تاع اول نوفمبر. Il faut que tu changes tes fréquentations. امل je te kiffe. امل صرعتني direct نيت امل. هذا ها الحكومة كيما هاك الو direct تدخلها لي direct بالسبان. واش درت لك يا اختي معصبة؟ والحكومة الا زعفتيها واش بحبك حبك بحبك. ويلي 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 يي الهربه. انا نطفي التليفون نخليها تبرد. اي اي اي. Elle a trop bu ce soir. حبيبتي je ne bois pas. انا ما كنشرب شيء، شربت زمان يا حبيبتي. وحتى وإلا بغيت نسكر بفلوسي نسكر، وانتي مالكي وش دخلك؟ راح تدخلي معايا القبري؟ No. Alors fuck you and your mother and your family and your arrière-arrière-grand-mère. Ton arbre généalogique ولا gynécologique ولا مناش كيفاش يقولوا له كاع fuck you. حتى الزريعه طلعي حتى الفوقه. قال لك elle a trop bu. انا je ne bois pas ma chérie. Et si je veux boire, je bois. اول رصاصة انطلقت في اول نوفمبر، راها 12 تاع الليل. مبروك للشعب الجزائري voilà على عيد الاستقلال، على اول رصاصة، ماشي عيد الاستقلال، اندلاع الثورة الجزائرية. هذا واش عندي ما نقول. voilà اليوم المغربيين والتونسيين اللي عندي هنايا في الصفحة تاعي، اول نوفمبر 1954 هو النهار اللي الشعب والمجاهدين تاوعنا ناضوا وقالوا لا للاستعمار الفرنسي وداروا اليد في اليد. كانوا عندنا حنايا ثورات شعبية منظمة وغير منظمة. OK، الامير عبد القادر، J'ai oublié, hein, فاطمة نسومر، الحوايج هذوك je me rappelle plus. بشير ابراهيمي، ايه ولا لا؟ لا، غير قولوا لي parce que انا نسيت un petit peu, j'ai oublié un petit peu les trucs. المهم، في 1954 الشاويه في الوراس، في الوراس، ما على باليش لا في خنشله ولا في باتنا، je ne sais pas du tout c'est où exactement. المهم، في جبل الاوراس طلقوا اول رصاصة باش يعلنوا الحرب، ومن وقتها والشعب والمجاهدين داروا اليد في اليد وجابوا الاستقلال، parce que الاستقلال كاينين بزاف يقول لك المجاهدين اللي جابوه. المجاهدين اكيد جابوه، بصح الشعب ثاني جابوه بالمظاهرات. Voilà، كان الشعب دائما في الزنق يعيطوا la liberté. Voilà, y a eu beaucoup de morts. من على يقولون بلد المليون ونص شهيد، parce que في الفترة هذه بالذات من 1954، أنا هذه وش قريت، إلا غلطت ما تعيطوش عليا وصحوني فقط. بلد المليون ونص شهيد لأنه ما بين 1954 و 1962 مات مليون ونص شهيد في الجزائر. راه بيضربوا دركا في المدافع في الجزائر، اكيد راهم يضربوا في المدافع. واش نقول لكم انا يا اخر كلمة نخليكم، parce que voilà, pour les Algériens, le 2 novembre, c'est très très sacré. اليوم عندنا عيد في الجزائر. ربي يحرر الجزائر من الناس اللي تكرهها، ربي يعطيها العز. والله كلام من قلبي، والله ان شاء الله نشوفوا الجزائر نواره، ان شاء الله نشوفوا الجزائر في العلالي والشعب تاعها شبعان من كل النواحي الثقافيه. ربي يكثر خيره في الجزائر ان شاء الله، ويبعد علينا وليدات الحرام اللي شدوا الكراسة وما بغاوش يطلقوهم. يعطي العز للشعب، لأن الدولة بلا شعب ليست دولة. ربي يعطي العز للشعب، الله يعطي القوة للشعب. الشعب الجزائري شعب عظيم ومعروف بالمواقف تاعو، وفخورة جدا أني أنتمي إلى هذا الوطن. OK، من قريب أو من بعيد ولا on s'en fout، أنا je suis une Algérienne, d'accord؟ وهذه هي، وتحيا الجزائر. اندري، اندري، انا عيط لك اندري، اسمك صعيب عليا. وتحيا الجزائر وتحيا الجزائر، وعيد مبارك لكل الجزائريين، هذا عيد. Voilà، والله يرحم موتانا والله يرحم الشهداء تاعنا. ربي يرحم الشهداء، ربي يرحم الشهداء، وربي يرزق الناس العايشه. والسلام عليكم ورحمة الله. 1 2 3, viva l'Algérie.